بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسجد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم ذنت لي في دعايك ومسألتين فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربتين قد فرجتها وهمومين قد كشفتها وعثركين قد أقلتها ورحمتين قد نشرتها وحلقتي بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبتان ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبروا تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهري بالكرم مجده الباصطي بالجود يداه الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيد كثرة العطاء إلا كرما وجودا إنه والعزيز الوهاء اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بلي عظيمة وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيحي عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطأي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مذلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني وخير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولان كريما أصبر على عبد لئم منك علي يا رب إنك تدعوني فولي عنك وتتحبب إليا فأتبغض إليك وتتوددوا إليا فلا أقبلوا منك كأن ليتطولوا عليك ثم لم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إليك والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمي الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدركه والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريه الحمد لله خالق الخالق وباصط الرزق ذي الجلال والإكرام والفضل والإحسان الذي بعدا فلا يراه وقربا فشهد النجوة تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيها يشاكله ولا ظهيرا يعادله قهرى بعزتي العزاء وتواضع لعظمتي العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويسترى علي كل عورتين وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازيه فكم من موهبتين هنيئتين قد أعطاني وعظيمتي مخوفتين قد كفاني وبهجتي مؤنقتين قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتكوا حجابه ولا يغلقوا بابه ولا يردوا سائله ولا يخيبوا آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصادقين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلفوا آخرين والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظلمة مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيتي ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدان الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلاق ويرزق ولا يرزاق ويطعم ولا يطعام ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظا سركا ومبلغا رسالاتك أفضلا وأحسنا وأجملا وأكملا وأزكى وأنمى وأطيبا وأطهرا وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبي العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على صبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وصل على أمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفا وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك والملائك في بلادك صلاتا كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر حفه بملائكتك المقربين وأن يدهوا بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الداعية إلى كتابك والقائمة بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته لا أبدله من بعد خوفي يمنى يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لذنك سلطانا نصيرا اللهم ظهر به دينك وملتا نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخالق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا فيها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعز به ذلتنا واغن به عائلنا واقضي به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به يسرنا وانجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة يا مالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع الماطين اشف به صدورنا واذهب به غيظا قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاه إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق يا أمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة إمامنا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتنيبنا وتظاهر الزمان علينا وصل على محمد ولمحمد وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وضرين تكشفوه ونصرين تعزوه وسلطان حق تظهروه ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين